الامريكان ينزلون دواعش. دول الدواعش شوفوا طيارة امريكية، هذه وين الطيارة ولت، ينزلون دواعش. دول الدواعش تقريبا فيهم 50. والمصور امير حامد وانا مسؤول عن كلامي. وهاي الطيارة حتى قاموا يشوفون على الحدود السورية العراقية. وللمعلومة هذا الجانب السوري، الجيش يعني ملتهي، بالحدود السورية. ها شوف البالونات نزلوا بها القاع. الجيش ملتهي بالحدود السورية، والجماعة يذبون دواعش خلف الجيش. حتى العالم يشوف. يلعن بباطكم لا بهالثقة الزفرة هاي. شوفوا يابا شوفوا. والطيارة طلعت للأراضي السورية، اجت من سوريا، افترت على الأراضي العراقية ودبت. وشوف هنا قاعدين ما يدرون شكو ماكو. شافوا الطيارة من دبت بس لا حول ولا قوة. شو تسوي؟ الله كريم. حتى يقولون من واحد يحكي يقولون ماكو خيانة. هاي خيانة لو لا؟ هذا شوف على اساس هذا شرك منا، شرك مسوين من جهة سوريا، حتى ما حد يعبر من جهة سوريا، ويعبرونهم بالطيارات للجانب العراقي هنا يذبون. الله حفظتكم. والشيء اقل عمل كبيرهم وصغيرهم.